والخوت ما تبقاوش تيقوا بحال هادشي. تيقول لك اللبسه ديال الرسول صلى الله عليه وسلم ولا الصنداله ديالو راه باقا، راه ما بقى حتى حاجة ما كاينه ديال الرسول صلى الله عليه وسلم، راه ما كايناش، راه كيكذبوا على الناس. قلبوا وتاكدوا مزيان، راه ما كاينش هادشي، راه كيضلوا في الناس. تيقول لك هذه كاينه في تركيا، هذه كاينه في معرفت في ايران. واش الحوايج ديال الرسول صلى الله عليه وسلم لو كانوا فين خاصهم يكونوا؟ خاص يكونوا في المدينة المنورة او السعودية اللي كان عايش فيها. كيفاش تتهزوا مشاو تما؟ هو مدفون في المدينة المنورة، حتى حاجة ما كاينه، لا الزغبه منه لا حتى حاجة ما بقات. راه الناس كيضحكوا علينا هاد الناس. شحال من واحد باقي كيتيق تيقول لك الرجل الصنداله ديال الرسول صلى الله عليه وسلم، هذه الجلابه، هذا السيف ديالو، حتى حاجة ما كاينه من هاد الشيء. الاخوان بقاوش تيقوا اي حاجة. كاينين الناس اللي كيبغيو يضلوا الناس، كاين اللي دايرة غير السياحة، كاين اللي دايرة غير باش تمشي وتشوف ويضلوك وتمشي لهادي. لا، ما كاينه حتى حاجة. القبر النبي صلى الله عليه وسلم راه كاين في المدينة المنورة. السلام عليكم. هادشي اللي كاين.